سلام طعنا هبلنا كبراتن فتواتن بيت سب ماردات يمس نسعت زين أبخم كنبلوم زحزنا يوم حد صرتن وأنا ونزعباتات حيزنا لكم قربنا لنا نسلنا مكتال لكم قدمنا بمسكان بزرزراتهم كنبلينا ጉዳይ ቅትለት ዘውድ ሀፍቱ ዘርኢ ዘሎ ማእኸላይ ቤት ፍርዲ ከተማ መቐለ ተለዋጢ ቆጾሮ ሂቦም ጉዳይ ቅትለት ዘውድ ሀፍቱ ዘርኢ ዘሎ ማእኸላይ ቤት ፍርዲ ከተማ መቐለ ተኸሰስቲ መቐለ ለቕጻዓት ንከቐርቡ ብዘቕረቡ ሕቶ መሰረት ንሰነ 30 2017 ዓ.ም ተለዋጢ ቆጾሮ ሂቡ እዮም ማእኸላይ ቤት ፍርዲ ዘዋ መቐለ ጉንበት 8 2017 ዓ.ም በቅትለት ዘውዱ ዝተኸሰሱ ክልተ ተጠርጠርቲ ጥፋተኛታት ዝብል ብይን መሃቡ ይፍለጥ ነዚዕቡ ዓቃብ ሕጊ ሓሳብ ቅጽዓት ከቕርብ ምስ ጀመረ ተኸሰስትን ስድራ ተኸሰስትን ብምኽንያት ዝፈጠሩ ወረብሻ ውሳነ ቅጽዓት ከይተዋሃበ መጋባያ ከም ዝተቋረጸ ይዝከር ሎሚ ውሳነ ንምሃብ ዝተሰየመ መጋባያ ማእኸላይ ቤት ፍርዲ ከተማ መቐለ ተኸሰስቲ መቐለ ለቕጻዓት ንምቕራብ ግዜ ይወሃበና ብምባሎም ተለዋጢ ቆጾሮ ሂቡላ ብተመሳሳሊ ዜና ላዕለዋይ ቤት ፍርዲ ትግራይ ጉዳይ ኣፈጻጽማ ውዝፍ مهيا ممهران تجري معزن كمان كم استكبار نمس معن وسانا نمحلافن نسنة شعته خلتشون عصر شعته نام تمرت الوات وزري بلام لعلوها بيت فردي كل التجري قد فتاز موظف مهيا ممهران تجري لومي أبزو على مجابا أريوم أبت مجابا تخصصتي بيرو سلمون فاينانسن كمون جزام حدار تجرين بوكلنا زغربو خوينم منستر غنزب فيدرال جن كقربي كالن تخصصتي بيرو تلمن فاينانسن جزام حدار تجرين غنزب يبلان بزم مخنيات نتستوسن فردي كم زي تكبروا بطبقه مبيلام أبت مجابا قليت أميام يكون دامبر معزن كمين كم زفت مواب تمجابا كردو بزي مخالم نتغركر كيد عفتات ما كرز أنا حل على بيت فردي كل التجري تخصصت أكلات معزن كمين نتوسنا فردي كم زي تكبروا نمسمعن وسانا نمحلافن نسنة شعته كلتشن 17 عام تمرت تلوات غزر هيبهم أو تخيدي كركرا فزازما وزف مهيا ممهران استرخبوا أبلات محبر ممهران تقرأ بوغنم اتستوسنا فردي بهتوزك تكبر سوي عملهم بوخالي حبريتام بسنكتي عبد تقرأي زلو حيلي عب عفارن تقرأين 4 جنبارات وديبنا لنا كبل برغادير جنرال قبرز قابهير بينا ودان طرو تزاريبهم تاب تقرأي ما خلاي زوات وليد عبي بنوس عدمو أب شحن شعات 274 نقوات راقز ناب قال سحو حتى تنبيرو كاب تراوت تدرك سام رح كفلة طرقوين تواقيون أو واقيون أب موداتا من محدارن مكتل أزازن سمين إززنا ورقوينو كوينا تقرأي قدم مجمارو قد محيدة توارح بطروتا تسنابيتو نيرو برغادير جنرال قبرز قابهير بينا ودان طرو كاب تمابان كينات تقرأي شموم تدقاقي مزلع المرحت غينو بفلاي 450 بزول زفلت فولي حيلي كوماندو أبحاد سيروان كم زهانة زين قررلو نسو كابتو ما بزحال فعسرت حاموش تطرين تقوباي زكايدا قجل حوحات نزدقفو عززتي سراوي تقرأي كاب زتعامود ما حد ايو جنرال ودان طرو كابتو ما بمداوبتي كابتا تقرأين عفارن زنك أساس زلو عطوغاتي ودبو كاب زلو حد غينو مس بي بي سي زقورق عالم حتت بركت زوالو زعبات ياب عفارن تقرأين زقبر زلو مكساس ملسي هيبولام اتي كاب بي بي سي زغرب اللحوتو كاب حيلتات تقراي وطيهم كالي سراويت نمهنات تنكساسو علوهم نمخانو انتاي علامهم بموال برغادير جنرال قبرز قابهير بينا ودان طرو حاتيتهم نت سراويت نحبرت سب مليسهم ناوكينات كاتب وديوم داليهم قال زبل نحبرت سب شعلتلهم ناب حرا مريت وريد نازلنا حدش نجر كنفتر آلن نايلنا ينام تحدش نجر كاب زخون يخون بارت نتس زخون حيلي كنفتر آلن نازبليوم بمنقست زخون بارت زي اززو سراويت تقراي كنفترنا ندهليلهم كاب سراويت تقراي تفلي هم زوج أخم يخم حوحات كل قالوا ريخم تولو زلهم تبعيلو ما تحاتيتهم جنرال ودان طرون تملس نحنا نسرحوا بارتي نحنا نتخلو تادرا منقست يبلنا حزب تقراي بنتانسن زي شارون منقدن نزمرتو أكالنا كنا قلقل حزي أم قدال لنا أم قدالنا رقنا تزارقنا لو مقدال حد نقر تقراي قديفنا حنكيد لنا مس بارتي ناتتابغا محتم زحدق مس بارتي ناتتابغا الشيء مزورد حيلي قديفنا لو نتمن اسي كنكيد يبلنا نتمن اسي زي شارون فتحون حيلنا مفتاريين بار نايزخون بارت حشكرنا يبلنا أين قبرون دمايلهم بعسرت حمش تطري لعلى كور بزبل ستاك بازست حيلتا تقراي تباي تجيتاتشو رداز مرح جزام محدار كيدويو تقليمو يزول قوام حيزام يوم من محدارات كتماتاتن ورداتاتن تقاطيرام بصحفه زتان سلام تقراي نتسقمتي وفر حق مخوار بزول كم ز كايدويو زقلصوم ابيمنا زوصانا سبات مجمر عين قبلون يلنا اقيدومنا اين قبل الموال مسالي نيرو قناتهم بحر مقاديو انا دقاف حوحات يكونكن مالت بعلو يخال انا اي شكمون مالتيوم سراويت كشكم يبلون
بعل خيلون أب حزبياتو يودادر حوحات يطفى ناي بعل قداي يغتل ناي بعل قداي أنا زقدشان قداي حزب تقرايوم بي سي قاتل دما نزي زتقاومكم برتلعلكم عطوقات تهانت لهم أو قوني ببعل دبرتين زمرا حوحات دما عطوقات لهم أمونتا قنا كاب بسلاتات كوينات زي حاوي تقراين أو كالي خوينات حد أيوسدان روز بالحتو تبقيسو لهم جنرال ودان ترو أيوسدان أنا علم لخا انترناشنال جنراليا كم خوينا نحوحات ملشاك خون يدلن اتوم حوحات ودبنا يزبلو نات ملشاك كم زخون يزغدرم كم يوم ملشان الدما يقبلون كبلا رديوم زي بسلامة من قد خون يخالن بصحفتنا تردادنا محتم أي حدقن مبالي قصعدو أبيات صحفت بمودشان نسبركا ممحداري مبرار تخكل يكونن مبالي قصعدو حوحات زبلو نجر انت زي غيركا كتنبر أي تخلن كاب تقراي تتقف زبليوم نحنا استقادلنا لمخنات كنور اليوم سلام كوينا كنبرينا تقادلنا سلازي نحنا بسلامة من قدي بصحفتنا بمرداء فتينا بزح جزء فتينا بيومنا أموداتا كاسرنا مخانا مسفلتنا وطينا اتوم كاسرنا زرالي دما تزامن وسراويت كم زسنو كرقاقت لكم يقدال لي كبل دما تلابي لهم كندي زاكل آبال كم زلوم استحاتة جنرال ودان تروم أب حرام مريسنا زلنا أب كيدي انتاي كنكون لنا متقوعنا خزب العلاوي كنقبرنا كندي تخون زبل زاقيد كواب سلسة 4 قنبارات اللونا اتن قنبارات بزحاتين قندما أوشت زل حيل إزبزح اتحزي حوحاتناتنا سراويتنا يزبل وزلهم اللي شامسانايو كافي ويزلو لوت إيداليو اتزمن نايمن سيكخون إيداليو كما عارك الوات إيداليو زحشاتوت كلو إيدالي ولدو كاوقيوم نتيوم بيتسو أوقيوم نيرام حزي سلام حويتن لوت نيزلالي سلازيت منسي سراويت مسانايو بوزحاتينا قدمي نابرت من متاوكم جن التعمد ومدرادر قد مخونات ألدو تواهيلو بجنرال ودي أنطور زغرب الحطو سعيبون تملس تمام زاقيد زتدرادران حيليلان زودبنا يحيل لنا تسترف حيلنا بتاي متصلو أو زلو دما يقادلي زلو نايلو تحيليناتنا أو عفارن أب تقراين لنا ناب عفار وردنا كنكاب زقبرنا مخنيات عفارن تقراين بيت سلازخونيو زفقدلنا من قستيلن تصقيمنا نيرو أب تخواب زلو أكلات تصقيمنا مو أب زدا كنت تاخاخب إلنا يوم تصبو تاخاخب إلومنا أبي نقرون يكونن أب تجاف ناي تقراين زلنا فقادن حتى لو نقرون يكونن 4 قنبار لنا أب عفار قال إدما أب تقرايون لنا اتزعبي حيلنا أب تقراي زلهم مس فيدرال زلنا ركب أبو كم زلنا يفلتو يوم كالي زقورو نقرقن يلن رقت ودو ورده مالت ون جنرال لتردس ورده بريزيدنت جيزاو محدار تقراي خوينو كشوا من تلو جنازن علنا يوم حتوتات اللو اتوم حتوتاتنا كملسو لهم حتوتاتنا نحنا زي شاراوينينا زي شاراو سراويت كنهانتينا ندلي كل جزيها بارتس تتقع حيلنا تمنى سيزقود لو تيزخل كل زارا ديمقراسي أكايدايو إزكو جدلنا ندلينا إزك فتحلو إلنا قريبنا لنا إزن تزي تفتحون نسخهم دقفكمنا أي دقفكمنا أي يتوكمني لنا يوم أي كترادو ألكم يلومنا كاو سقيلنا غزيلنا لنا كبل قليزهم أبزحلف 15 درس تقبرو تدرو آخي باسعبو بزوسانة زي تسمعمو آخي بارقيتهم زوت اللوم كاباتهم حدا مخانون كالوت مسؤوس تسلفو بعلم المخانو من كقلت حتو قريب اللوم حزم سانة زلو استخايد سرحتي كاب حدا سراويت زي حلوين كبرن الشمن سراويت زيو كلا سرار حيون حزب تقراي زي تقما سرار حيز بالقوام اللوم اتهم كالوت بزوت دما قوامهم أي كيرون كم زلو ولو نحنا أبكالي لنا نساتهم أبو لو نساتهم تاي سرحلو كالي زربايم أبزي أنا اللهو كالوتو مسايلو بزعبهم بزراب أدلا يكونن أبزلو نقرقن نحنا توديبنا نقالس لنا بوزحات مكوان ناتلونا بوزحات كفلت وراتلونا بوزحات مرار حلونا بوزح سراويتون يوحزلو لما عند كواز مز بوزحيو حزي ريبورت رنيرة بوزح سراويتي ذات زلو السلالفانا مس حزب تقرايم نساتهم السلالفهم مس حوحات سلازغانا مس قويتهم مسهم كخادو يخوليهم نحنا قنا مس حزب تقراينا كنترف حويت حزب تقراي كنحلينا ناي حزب تقراي صدتا كنعرينا وغنتኛ زيكون حيل حزب تقراي كنهنصينا كبل قال محتتو زازيمولهم بخالي حبريتا بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب قبل على إيرتراوين زركبو زيغاتات 12 هاجرات زنبرو ناي مقشا قدا كابسوني فرقليتي قواصر أمريكا جميرو تقباراو خوينو اتي ترامب أبز حلفة سومن زفرملو زيغاتات 12 هاجرات ناو أمريكا خياتو زخلكل حدش حقي نبزحات إيرتراوين كوان تسنبدا منقس إيرتراغن كساب حزب زعبات سبل على زيغاتاتو زتقبر أقدا بوغعي زبلو نغر يلن اتن كالوت زيغاتاتن ناو أمريكا خياتو تخلكلن زلو هاجرات أفغانستان مايانمار تشاد كونغو برازافيل إكواتوريال غيني هايتي إيران ليبيا صوماليا سودان يمنن زيغاتات بوروندي
ኩባ ላኦስ ሴራሊዮን ቶጎ ቱርክሜኒስታንን ቬንዙዌላን ውን ከፊላው እገዳ ተነብዮሎም ኣሎ እቲ ፕሬዝዳንት ሓቀኛ ምሕያሻት እንተተራዩ ከምውን ኣብዚ ኣብ መላእ ዓለም ሓደሽቲ ጸገማት ዝረኣዩሉ ዘለዋን ተወሰኽቲ ሃገራት ክውስኻን እቲ ዝርዝር ክኽለስን ከም ዝኽእል ገሊጹ እምበር ይዝከር ትራምፕ ናብ ዝተወሰነ ሃገራት ዘነጻጸረ እገዳ ምግሻ ከንብር ዝንኻልኣይ ግዜ እዩ ንሱ ኣብ ቀዳማይ ብረስልጣኑ ማለት ውን ኣብ 2017 ውን ተመሳሳሊ ትእዛዝ ፈሪሙ ነይሩ ብተመሳሳሊ ዜና ፕሬዝዳንት ዶናልድ ትራምፕ ናብ ትራብዓይ መዓልቲ ሒዙ ዘሎ ኣብ ሎስ አንጀለስ ዝቐጸለ ተቃውሞ 200 ኣባላት ሃገራዊ ሓልዋ ከም ዝዋፈረ ሰመዚ ገሊጾም እዮም ፔንታጎን ትራምፕ ነቲ ሰልፍታት ተቃውሞ ንምቁጽጻር ዝወስዶ ዘሎ ስጉምትን ምሕጋዝ ተወሳኺ 200 ሃገራዊ ሓልዋን 700 ሰራዊትን ክዋፈሩ ከም ዝኣዘዘ ረጋጊጾም እቲ ፕሬዝዳንት ኣብ ኢሚግሬሽን ዝወስዶ ዘሎ ስጉምቲ ተቃውሞታት ከልዕልን ከሎ ዘአንጻር ውጥን ምብራት ስደተኛታት ዝካየድ ዘሎ ተቃውሞታት ማሊን ረብዓይ መዓልቱ ቀጺሉ ውዒሎም እቲ ኣብ ግዛት ካሊፎርኒያ ከተማ ሎስ አንጀለስ ዝካየድ ዘሎ ተቃውሞ ብፍላይ ላቲናውያን ብበዝሒ ኣብ ዝነብሩሉ ፓርማውንት ዝተባሃለ ከባቢ በቀዳም ጀመረ እዩ ትራምፕ ቀድሚ ሕዚ ዘዋፈሮም 200 ኣባላት ሃገራዊ ሓልዋ ፖለቲካዊ ወጥሪ ከልዕሉን ከለው ኣማሓዳር ግዛት ካሊፎርኒያ ጋቪን ኒውስኮም ከንቲባ ሎስ አንጀለስ ካረን ቫስን ፖሊስ ተኸባብን ተቃውሞ ዞም ሰልፈኛታት ክቋጸር ይኽእል ብምባል ይሞግቶም ወታደራት ሃገር ዘቤታዊ ሕጊ ምኽባር ክሳተፉ ምርኣይሉ ሙድ ኣይኮነን ትራምፕ ስደተኛታት ካብቲ ሃገር ንምብራር ዘውፅኦ ፖሊስ ብምቋም ናብ ሰልፊ ዝወጹ ሰባት ንምቁጽጻር ኣባላት ሰራዊትን ከምኡውን ተወሳኺ ወታደራት ሃገራዊ ሓልዋ ክዋፈሩ ምግባሩ ግን ምትፍናን ፈጢሩሎ ኣብ ሎስ አንጀለስ አንጻር ፖሊሲ ኢሚግሬሽን ፕሬዝዳንት ዶናልድ ትራምፕ ዝካየድ ዘሎ ተቃውሞታት ንሓየለ እዩ ዝኸይድ ዘሎ بخالي زينا ፑቲን ንኢራን ደገፈር እዮም ሩስያ ኣብ ኢራን 8 መመንጨዊ ሓይሊ ኒውክሌር ክታንጽ መደብ ከም ዘለዋ ይግለጽ ኣሎ ሓላፊ ውድብ አቶሚክ ጸዓት ኢራን መሐመድ ጃባድ ዛሪፍ ትማልሶኒ ኣብ ቴህራን ኣብ ዝርከብ ዋና ቤት ጽሕፈት ንኣባላት ኮሚቴ ሃገራዊ ድሕነትን ፖሊስ ወጻን ንትባይቱ ኣብዛው መግለጺ ሞስኮ ብመሰረት ቅድመ ሕዛ መንጎ ክልቴን ሃገራት ዝተኸተመ ስምምዕ 8 መመንጨዊ ሓይሊ ኒውክሌር ክታንጽ ምዃና ወግዓዊ ማዕኸን ዜና ቴህራን ኢራን ይጸብጺቡ ዘሎ እቶም ፕሬዝዳንት ድሕሪ ዑደት ልኡኽ ባይቶን ጋዜጠኛታት ኣብዛው መግለጺ መንግስቲ ኢራን مفراي نيكلوراوي حيلي بسلست عطفي كعب مدب كم زلوان نزل معواد دما مستاب قنبت كلتشن 11 استزازمن اي مجمريا ممنجو نيكلوراوي حيلي ايران ابو بوشر زهانه ناي روسيا تكال نيكلر روزاتوم حدشت ممنجو حيلي يترك نمهنات اب سمع كم استبصحن كابتوم استوطن 8 ممنجو حيلي نيكلر اتوم 4 ابدوباوي زوا بوشهر كنص مخانم ገሊጽሎም እዘን ምስምዕ ረባን ሃገራት ዝጋጭዋ ዘለዋ ክልቴን ሃገራት በወታደራዊ ኣጽዋር ንሕድሕደን ይደጋገፋ ተባሂለን ተደጋጋሚ ክኸሰሳ ጸኒሐን አጉራዊ ኤጀንሲ አቶሚክ ጸዓት ኣብ ዝቀረባዋን ኢራን ካብ ምህብታም ዩራኒየም ብተወሳኺ ካሊ ኒውክሌራዊ ቦምብ ንምፍራይ ዘድል ዓቕሚ ከም ዘለዋ ከምኡውን ኢራን ኣብ ገማገም ወሽመጥ ኦማንን ከባቢ መጻበብ ሆርሙዝን መንነቱ ዘይተፈለጠ ፈተነታት ኒውክሌር ከም ዘካየደት ዝገልጽ ደብዳቤ ኣውጽኡ እቲ ጉዳይ ናብ ባይቶ ጸጥታ ሕብራት ሃገራት ክቐርብ ጸዊዑ እዩ كبراتن بيتسب ماردا تايمز نساعت زين أبخم كنبلوم زوادنا يوم تحستوتات وانا وزعباتات أبزي كم بيتنا لنا نسنا مكتالكم عزينا نمسكن كبرتي عبلنا أبا زغطل بخلوت أقر دستزبلنا يوم عبالتات كساب نراخب سكاب شعو لايك شير سبسكرايب مقوار بيتسب ماردا تايمز كونو سناي قزات منينا